مساء الخير. النهاردة الفيديو الخامس عن خد كلامي وارميه البحر، وبصراحة بتكلم فيه عن الظلم وبخص فيه المظلومين مش اللي ظالمين. وقصدت اتكلم في نقطة زي دي لاني بحاول اطمن كل مظلوم، بقول له اطمن، لان اللي قدامكم ده يمكن من اكتر ناس اتظلموا على وجه الارض تقريبا. وبدي اديكم شوية امثلة بسيطة. كنت في مرحلة البكالوريوس بتاعتي في دراستي، مش في خلال دراستي، كنت بمر بالسنة الأولى والسنة التانية، فكنت بجيب تقدير امتياز مع مرتبة الشرف. كنت بقى بيدوني مكافأة فلوس من الصراف عشان بجيب درجة عالية. بدأت من السنة التالتة، يعني درجة الظلم في السنة التالتة اللي هي ممكن ايه، ان انا ادخل الامتحان علشان خاطر يعني اكتب صح او احل صح واطلع بره او اسقط. لا، انا كان بيتقال لي من جوه اللجنه او ما بدخل اللجنه يتقال لي اطلع بره، طبعا لاسباب مش هقدر اذكرها، في السنه الثالثه والسنه الرابعه. وكل ده عشان حاجه تانية تحصل غير ان انا اوصل. وطبعا ده خد من عمري 6 سنين تقريبا في مرحله البكالوريوس. انا بثبت لكم بس الظلم انا كنت فيه ازاي. وبعد كده احنا بنلتحق بمكان تاني في نطاق مجالنا الفني في مكان اخر. المكان ده انا قعدت 5 سنين ملتزم فيه جدا، وكنت في مستوى الى حد ما يعني لائق بمكان زي ده، وكنت برضو بدخل الامتحان بتاعه عشان خاطر التحق بالمكان ده بعقد، وكنت بطلع بره وكل الناس القريبين مني عارفين ده كويس قوي. وكان بيتحط حد مكاني او ناس مكاني غير لائقين بالمكان ده اساسا. وده خد 5 سنين من عمري، يعني احنا بنتكلم كده في 6 سنين و5 سنين، احنا بنتكلم في 11 سنة. طبعا ده شيء مش قليل خالص. بقول الكلام ده ليه؟ ان بطمن كل مظلوم، بقول له اطمن، سبب الوجود مش هينساك زي ما هو ما نسانيش. المكان اللي كنت بتمنى اكون فيه بعقد، انا دلوقتي الحمد لله تقريبا اتوظفت فيه وبقى ليا مستقبل فيه، وعلى قلبهم 31 سنة كمان قدام، يعني اداني اكتر ما اتمنيت. طبعا اي حد ناجح في اي مجال ايا كان عمر ما ربنا هينساك ابدا. يعني انا في حاجه بتزعلني بشوفها دايما، ان بشوف ناس زيي وزيك وزيك وناس اكبر مني ومنك ومنك، بركب تاكس الاقي السواق التاكس ده دكتور وشفت الشهاده بتاعته. اركب ميكروباص الاقي اللي بيسوق ده سياسه واقتصاد ووراني تقدير كمان بتاعه مش الشهاده بتاعته. يعني مش اللي هو كان طالب مش كويس، لا كان طالب كويس واتشال عشان حد تاني يتحط مكانه او كده. بروح مثلا اتفرج على شو استعراضي الاقي اللي بيرقص محامي. حاجات من دي كتير، وطبعا كلكم عارفين كده ناس كبيره ياما كبرت واتشالت من مكانها عشان ناس تانية اقل مستوى تكون موجوده بسبب المحسوبيات والكلام اللي احنا فيه ده. بطمن كل مظلوم لتاني مره، اطمنوا صدقوني والله سبب الوجود ما هينساكوا زي ما هو مش ناسيني. ودايما طول ما في باب بيتقفل ربنا بيفتح لنا باب تاني خالص. دور جوه نفسك وهتلاقي الحاجة الكويسة اللي انت فيها، وطول ما انت بتسعى مفيش حاجة هتقف قصادك طالما عندك القدرة انك توصل لأي حاجة انت عاوزها. وما تزعلش، ما تزعلش. انا جات لي فترة من الإحباط فظيعة وما زالت عندي نقطة سودة كبيرة لأن بتكلم في 11 سنة، بس برضه ما اتنستش، يعني ربنا ما نسانيش. وبوجه رسالة أخيرة للناس اللي ظالمين. يعني مش هقولك ما تظلمش، لا، انا بطلب منك تظلم. افضل زي ما انت، وانت افضلي زي ما انت ظالمه. اظلمي، اوعي بطلي ظلم. وانت كمان اظلم، شيل حد كويس وحط حد مش كويس. شيلي حد ممكن يفيد الدنيا ويفيد الشرق الاوسط كله والبلد كلها، وحطي حد قريبك او قريب منك. ادي درجة غلط لحد عشان حد تاني قريب منك. سقط دكتور ممكن ينفع البشرية كلها، يكون شاطر في مهنته عشان خاطر تحط حد تاني لأسباب تانية خالص. اوعوا تبطلوا ظلم. انا رسالة مني ليكم اهو بقول لكم اوعوا تبطلوا ظلم. وصدقوني والله انتوا كمان زي ما ربنا ما نساناش مش هينساكوا ابدا. يعني انا بس بسألكوا سؤال وهو مش سؤال، يعني انا عايز اعرف انتوا بتناموا ازاي مرتاحين؟ انك تروح كده في ايدك ملكة، يعني انت ايا كنت دكتور، دكتور، رئيس موضوع، استاذ، تعتلي اي منبر ايا كان، ليك في ايدك ملكة او سلطة انك تقدر بكلمتك
تربي جيل وتطلع جيل وتنزل جيل، تمشي الوحش وتحط كويس. انت ازاي بتنام؟ يعني ازاي بيجيلك نوم تعمل كده فينا او تعمل كده في حد كبير دلوقتي معدي ال 50 سنه يا عيني، عنده مشكله طول حياته بسبب ان اتشال من حاجه هو كان كفء فيها؟ ازاي تمشي حد ممكن يجيله السكر او ممكن يكون فعلا تعبان في حياته او تعبانه في حياتها، او مازال الناس بتتعب في حياتها بسبب لاسباب ملهاش اي لازمه؟ يعني بتنام ازاي بس ترتاح؟ بس اوعى، انا بقول لك اهو اخر مره، اوعى تبطل ظلم. خلي الدنيا كده زي ما هي ماشيه غلط. بس والله انا بقول لك انا وغيري لو في ايدينا الملكه اللي في ايديكوا دي ايا كانت ايه هي، ايا كانت ايه هي وايا كان المجال، هنستخدمها صح. اتمنى تستخدموها صح. وطبعا بقول للمظلومين، بقول للظالمين خدوا كلامي وارموا البحر، وبقول للمظلومين ما تاخدوش كلامي وترموا البحر ابدا. ده خليكوا على يقين بكلامي، لان انا ضربت نفسي مثال، انا انسان البسيط ضربت نفسي مثال ليكوا ان انا 11 سنه من عمري ضايعين، وبرضه يعني الحمد لله جالي اكتر ما اتمنيت. ما تاخدوش كلامي وترموه البحر، وكونوا على يقين باللي بقوله ده، وتصبحوا على خير.